We haven't an animal. Ibarbash. مساء الخير. استقالة. أعلن استقالتي من الريح التي عملت لديها حارساً لذاكرتها طيلة 100 عام. خذلتني الريح وخانتني. خذلتني الريح وخانتني. لم تترك لي زورقا ورقيا إلا وأطاحت به في عرض البحر. أعلن استقالتي من الحزن الذي عملت لديه خطيبا وحطبا، دمعا وألما. اكتشفت خداعه لي طيلة 100 سنة، يسكر في حانة الفرح، يفاوضه ويساومه على مقتلي، وأنا صديقه ونديمه منذ 200 سنة. بعد استقالتي من الفرح أعلن استقالتي من الكتابة التي عملت لديها سما مسكوبا في المجاز، وسما مسكوكا على أفاريز المعنى. تقول الكتابة إن خيانتها لي رد على خيانتي لها، تتهمني بأنني أعمل مهنا سرية أخرى لا أفصح عنها، وأنا الذي قضى نصف عمره مخلصا لها. يا لها من جاحدة وغادرة هذه الكتابة. أما أنتم، ما مضى لم يكن كل شيء، ما مضى لم يكن كل شيء بل لا شيء. أيامكم، خيامكم تتنقل بكم في هذه الصحاري الجائعة التي تدعونها السنوات. قالتها شوكة لا أعلم من غرسها في كبدي. أعلن استقالتي منكم ومن نفسي. كونوا بخير حتى أكون. أعلن استقالتي منكم ومن نفسي. كونوا بخير حتى أكون. العابر الماكث. قبل سنة كنت هنا في هذه الحانة البلجيكية العتيقة لوحدي، ولم أكن لوحدي. حول طاولتي 3 كراس خشبية، عليها 3 معاطف نسائية، أمام كل كرسي كأس نبيذ أحمر. أشرب كأسي ولا يشغل ذاكرتي شيء سوى حين كنت جريحا أنزف في جبال كردستان تحت قصف الطيران التركي. أشرب الكأس الثانية الموجودة على الطاولة. أتذكر حين كنت جريحا أنزف تحت الأنقاض في حلب، والطيران الروسي يبتلع المدينة. أشرب الكأس الثالثة أتذكر حين نزحت من عفرين حاملا على ظهر كرم زيتون وقريتي وقبور أجدادي.
قتلني. إنني لم أتمكن من حمل ذاكرة الطفولة. شربت الكأس الرابعة وأنا أتذكر كيف كنت نازحاً بلجيكياً مذعوراً محشواً في زورق يحاول الهرب إلى الضفة الأخرى من بحر الشمال، والطيران النازي يقصف. شربت الكؤوس الأربع، حملت المعاطف الثلاث، غادرت الحانة قبل أن يقتحمها قاتل مدجج بالأحقاد. قبل شهر كنت هناك في تلك الحانة المحشورة في زقاق متفرع من شارع الاستقلال الإسطنبولي. كعادتي لم أكن لوحدي، حول طاولة كرسيان عليهما معطفان نسائيان، أمامي كأس نبيذ وأمام الكرسيين كأسين، أمامي كأس نبيذ وأمام الكرسيين كأسين، المعطفان ليسا غريبين، لا أذكر لمن هما. أشرب كأسي وأتذكر حين كنت مقاتلا في جيش دنيس غزمش، وكيف قتلني غزمش ظلما برصاصة في الرأس حين ظنني خائنا. شربت الكأس الثانية الموجودة على الطاولة، تذكرت حين كنت مقاتلا في جيش معصوم قرقماز، ورأيت كيف اغتيل برصاصة من الخلف. شربت الكؤوس الثلاث وتذكرت كيف كنت طفلا أرمنيا. شربت الكأس الثالثة وتذكرت كيف كنت طفلا أرمنيا يسير في قوافل الموت تحت ظلال حراب العثمانيين. شربت الكؤوس الثلاث وحملت المعطفين، غادرت الحانة قبل أن يقتحمها البوليس التركي باحثا عن ثائر تركي وثائر كردي وطفل أرمني نجا من المذابح قبل 100 سنة. منذ أسبوع وأنا هنا في هذه الحانة الدمشقية القديمة واليتيمة، وحيدا كنت ولم أكن، أمامي كرسي عليه معطف نسائي تفوح منه رائحة 1000 امرأة من 2000 مدينة. كأسي مترعة بالنبيذ، وعلى الطاولة كأس نبيذ آخر. شربت متذكرا حال دمشق قبل مرور البرابرة، صرت أبكي وأشكي حالي لأنقاذ المدينة. شربت الكأس الأخرى وسط دوي القنابل الذي فشل في قتل موسيقى كلاسيكية تطوف الحانة. تذكرت حين كنت صيادا سمك قبرصي قتل في الحرب الثانية بقصف طائرة فرنسية. حملت المعطف النسائي وغادرت الحانة قبل أن يقتحمها القتلة ببنادقهم ونياشينهم وصواطيرهم ولحاهم. قبل ساعة كنت هنا وهناك في كل الحانات والثورات التي مررت بها كقصيدة تائهة أضاعت كاتبها منذ 5000 سنة. قبل ساعة كنت هنا وهناك في كل الحانات والثورات التي مررت بها كقصيدة تائهة
أضاعت كاتبها منذ 5000 سنة. Thank you, brother.